طبعا المشهد تشوفونه مشهد مو عادي ابدا ابدا، مشهد حرفيا مو عادي ابدا ابدا. هذا مشهد من سقوط طائرة بريغوجين مالك شركة فاغنر اللي كل العالم يحكي فيها واللي كل العالم يعرفها، واللي قادت دول وقادت مخابرات لدول عالمية يتبعون تحركاته ويتابعون تصريحاته ويتابعون قواته، طريقة تسليحه لقواته، ويتابعون أخباره خطوة بخطوة. طبعا شئنا أم أبينا بريغوجين وفاغنر جزء لا يتجزأ من تاريخ روسيا. قوات فاغنر جزء لا يتجزأ من روسيا وتاريخ روسيا والأحداث العالمية اللي تدخلت فيها روسيا. شوفوا يا جماعة، قبل قليل سقطت طائرته شمال روسيا. طبعا ليش هذا مو سقوط عادي؟ لأنه في أهم قادة فاغنر اللي هو بريغوجين ونائبه اللي يعتمد عليه في كل شيء ديمتري أوتكين. يقول بريغوجين وقع قرار إعدامه حين صدق وعد بوتين ووعد لوكاشينو، لأنه أبدا مو طبيعي بعد شهرين من محاولة الانقلاب اللي عملها بريغوجين يختالونه بهاي الطريقة. طبعا هاي رسالة من بوتين للنخب وللقادة اللي بس حدا يفكر انه يلعب مع بوتين راح يكون مصيره مصير بريغوجين قبل انتخابات 2024. طائرة تهوي وفيها 10 أشخاص من فاغنر، منهم 3 من طاقم الطائرة، ومنهم أوتكين، ومنهم بريغوجين، ومنهم المسؤول عن تحركات بريغوجين في كل مكان. المسؤول عن تحركات بريغوجين يا جماعة، تخيلوا. يعني أبدا لا أحد يقول لي أنه هذا موضوع عابر أو والله سقوط عادي، أو مثل ما تقول قيادة الطوارئ الروسية أنه خطأ، يجوز خطأ فني بالطائرة أو يجوز شيء وعادي، يعني أمر حيحصل بالطائرة، خلل فني، أي شيء. هذا أبدا مو عادي يا جماعة. يعني هالطائرة هاي بالذات وفيها أهم قادة من فاغنر، وبعد شهرين من محاولة الانقلاب اللي عملها فاغنر وتحدى بوتين وتحدى قيادة بوتين، ومبارح بالأمس كان بأفريقيا وصرح من أفريقيا. طبعا يجوز ما كان بأفريقيا، ما حدا يعرف، بس صرح من أفريقيا أنه هو هون محاولة محاربة الإرهاب، وأنه هو بين أنه هو لساته قوي وبقوته بريغوجين، واليوم سقطت الطائرة. تخيلوا بايدن إيش يقول؟ بايدن يقول لست مندهشا لما خبروه أنه سقطت طيارة بريغوجين. قال لست مندهشا، بس متأكد تماما أنه ما في شيء يحدث بروسيا بدون علم بوتين. اختصر كل شيء يا جماعة، ما في شيء يحدث على الأراضي الروسية بدون علم بوتين. طبعا يجوز واحتمال بسيط جدا أنه يكون عامل خارجي، يا المخابرات الروسية ما في أحد من الاثنين، يا المخابرات الروسية اغتالته، أو يكون عامل خارجي يمكن الأوكران أو غيرهم، بس هذا مستبعد جدا. لأنه طبعا مو غريبة، وهذا بعد فترة من اختفاء نائب قائد القوات العسكرية الروسية في أوكرانيا، الجنرال سيرجي سوروفيكين، اللي يسمونه جنرال يوم القيامة. طبعا أول شيء يقولون
الإعلام الروسي أنه هو في إجازة، بس الإجازة طولت، وبعدين قالوا تم إعفائه من منصبه من قيادة القوات الجوية، بس هو ما زال بوزارة الدفاع. طبعا صحف أمريكية تقول لا، هو الجنرال الروسي هو تحت الإقامة الجبرية، لأنه كان مشكوك فيه أنه كان عميل سري أو عضو سري في مجموعة فاغنر، وأنه هو المحرض والداعم الأساسي للانقلاب اللي عملوه فاغنر في يونيو الماضي. تصوروا يا جماعة، جنرال يختفي. نجح مسؤولين أمريكيين أنه الجنرال سيرجي كان على علم مسبق ودعم لقوات فاغنر بالتمرد وساعدهم على التمرد. يعني كل هاي الأحداث أكيد ما تمر على بوتين مرور الكرام يا جماعة. طبعا لما وجه الرسالة بريغوجين من صحراء مالي من أفريقيا، تحدث كأنه هو قائد روسيا، تحدث باسم روسيا كلها. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах, а Африку еще более свободной. Справедливость и счастье для африканских народов. وأنه ستصبح روسيا تتقدم أكثر، وسنقف هنا بوجه داعش والإرهابيين والقاعدة وجه قطاع الطرق. وطبعا معروفين فاغنر إيش يعملون بأفريقيا، ويعني كل اللي يجون يستعمرون أفريقيا هم غايتهم النهب والسلب واستعباد الشعب الأفريقي. اليورانيوم والذهب والثروات الطبيعية الهائلة في أفريقيا، هاي القارة الرائعة والشعب الرائع. وقتها صرح الكرملين أنه لا علاقة لنا بأي نشاط لفاغنر في أفريقيا. يقولون سقوط الطائرة جاء نتيجة خلل فني أو استهداف خارجي واستهداف داخلي، بس الخلل الفني مستبعد. تعرفون ليش؟ لأنه الخلل الفني ما يبعد الطائرة ويخفيها من شاشة الرادار، وطيارة قائد فاغنر اختفت. الخلل الفني ما يقطع الاتصال مع قمرة القيادة، والانقطاع انقطع عفوا. وهذا سبب انه يستبعد جدا الخلل الفني. اما الاستهداف الخارجي، ليش الاستهداف الخارجي مستبعد كمان؟ لانه الاستهداف الخارجي يحطم، اذا استهدفوها بصاروخ يحطم الطائرة بالكامل، والطائرة سقطت باهي متفجرة. ثالثا الاستهداف الداخلي. الطائرة بعد 26 دقيقة فقدوا الاتصال فيها. الطائرة على ارتفاع 29,000 قدم اختفت من الرادار. وهذا يقودنا إلى استنتاج واحد، أنه الطائرة ضربت بصواريخ بعيدة المدى. حتى الصاروخ المتوسط أو صاروخ عادي مستحيل، صاروخ بعيد المدى. وهذا منو يعمله جوات الأراضي الروسية غير أنه يكون فاعل شخص قائد متمكن وبإيده كل صغيرة وكبيرة في دولة عظمى مثل روسيا. في ناس راح يخالفون الرأي طبعا، يقولون أنه يجوز مسيرة بعثتها المخابرات الأمريكية والمخابرات البريطانية عن طريق بولندا أو عن طريق أوكرانيا، أو يجوز المخابرات البولندية. طبعا أقدر أقول أنه 10% و 20% هاي الاحتمالات ممكنة، بس يا ترى المخابرات الروسية تقبل اختراق لهذه الدرجة من هذا النوع؟
يعني استهداف طيارة طباخ بوتين وإيده اليمين اللي كانت في أوكرانيا قبل ما ينقلوا مع قواته إلى بيلاروسيا، ويجوز هذا بولندا اعتبرته تهديد إلها، فقدمت على هذا العمل. بس هذا أنا بالنسبة لي أمر مستبعد، وراح نشوف بعد. أكيد راح يشوفون الصندوق الأسود، بما أنه انتشلوا 10 جثث وشافوا حطام الطائرة، راح يشوفون الصندوق الأسود وتبين الحقيقة إذا حبت تعلنها روسيا طبعا. وأنا أرجح أنه اغتيال 90 تقدر تقول 99% مشان بوتين يقول لكل العالم الزموا حدودكم، لا أحد يمس روسيا بأذى، لا أحد يمس بوتين بأذى. غطرسة بوتين ما تسمح له انه حتى لو اعطى الوعد، كرملين اعطى وعد لا بروجين انه والله مسامحينك وما نمسك بأذى وشي، وروح على بيلاروسيا ما راح نحكي معك. بس غطرسة بوتين ما تسمح له انه يمر هذا الامر على روسيا وعلى بوتين. غطرسة بوتين ما تسمح انه يمر مرور الكرام. فانتظر هاي اللحظة واغتال واستهدف طائرة قائد فاغنر، وكانت متجهة من موسكو إلى سان بطرسبرغ. يعني كل الاحتمالات مفتوحة. وشكرا لكم، وشكرا لكل من شاهد الفيديو، وشكرا لكل من تفاعل بالفيديو. أتمنى مشاركتكم بالحديث والتعليقات، وألف تحية لكم. أخوكم خلدون الغانم، تحياتي.